امتحاناته بنلبس، وكنا قايلين من فتره ان احنا هنعوض في الفاينل وما عوضناش، والناس بتاع الثانويه العامه اللي قالت احنا هنشد حيلنا في اخر شهر، فتعالوا كده بقى ايه نلحق كده الدنيا قبل ما تبوظ خالص. فاول حاجه عشان نوصل اللي احنا عايزينه لازم نبدا نذاكر، لازم تغير رؤيتك عن المذاكره، بدل بقى ما تقول بقى الماده دي ملهاش لازمه، المنهج ده مش هيفيدني بحاجه، الدكتور ده ملوش لازمه، المدرس ده حمار، وتبدا بقى تعمل بقى علاقه مع السقف بقى، علاقه محبه بقى مع السقف بقى كده وانت بتذاكر، اللي انت كل ما تذاكر بقى كده تبص للسقف كده بقى وتقدر تفضل تتامل بقى. فساعتها اصلا اوريدي اصلا المخ لوحده كده بيترجم اصلا المذاكره اللي هي حاجه مؤلمه، حاجه ملهاش لازمه، حاجه مش مرغوب فيها اصلا. عشان كده كل ما بتذاكر بتحس ان انت عايز تمسك التليفون، عايز تتفرج على التلفزيون، عايز تكلم صاحبك ملوش اي ثلاثه لازمه اصلا وبتكرهه عشان تكلمه، بعد كده بعد ما تقفل معاه تتصل بواحد صاحبك تاني تقول له انت قد ايه انت بتكره اصلا صاحبك ده، فبتعمل انت اي حاجه عشان ما تذاكرش. تاني حاجه وهي مهمه جدا، لازم بعد ما تخلص الفيديو ده تقفل الواي فاي او تمسك التليفون تقفله وتبعده على جنب، وتبدا بقى تنظم بقى وقتك وتعمل بقى حركه ان انت بتذاكر 25 دقيقه و10 دقايق موبايل. انت مش هتقدر كده كده اصلا انت تسيب الموبايل، انت بقالك 4 سنين ماسك الموبايل ما بتسيبوش، فعشان لما اجي اقول لك ذاكر بقى وسيب الموبايل او خلاص بقى اتخلى بقى عن الموبايل بقى الشهر ده، فانت مش هتقدر تتخلى عنه. فانت هتمشي بنظريه 25 دقيقه، ان انت هتذاكر 25 دقيقه وبعد كده هتمسك التليفون 10 دقايق كبريك بس او راحه بالنسبه لك. ثالث حاجه هي شويه نوتس صغيره او شويه رولز كده لازم تعملها. اول حاجه تهتم بالنوم بتاعك، 8 ساعات مش بايات شتوي، تفضل نايم 24 ساعه في اليوم، هو 8 ساعات بس كفايه، وما تقوليش انا هنام هصحى بالليل وانام بالصبح، فبرضه مش هينفع، ما ينفعش اصلا تصحى بالليل وتذاكر بالليل عشان انت اصلا مخك اتعود اللي هو ينام بالليل. تاني حاجه الاكل الكويس، لازم تاكل حاجات فيها فيتامين كتير، لازم تاكل في حاجات فيها سناكس كتير، مش تاكل الاكل المكلكع كتير ده، انت ساعتها بتحس ان مخك تقيل كده وعايز تنام. تالت حاجه تشرب ميه كويس مش ميه كتير، ما ينفعش تشرب ميه كتير عشان ما تفضلش كل شويه تقوم من المذاكره وتدخل فاشرب ميه كويس مش ميه كتير. رابع حاجه ثبت مكان للمذاكره بس مؤقتا لحد ما ندخل على رمضان ونشوف هنعمل ايه، ودي دي كده شويه رولز كده صغيره كده لازم تعملهم قبل كده ما ندخل جوه في رمضان، يعني حاجه تصبيره كده وتلم كده اللي انت مش عارف تلمه لحد بس ما ندخل بس رمضان ونشوف بس هنعمل ايه. دوسه كوتش، ربنا يوفقكم، السلام عليكم.